والله حتى كيضرني خاطري. دابا كنحط ستوريات، donc بنادم كيبدا يجي كيهضر كذا كذا. راه كاين account manager، اي سؤال عندك، شي حاجة عندك على شي paire، راه كاين account manager، هذه متفاهمين عليها. واحد خونا هو نحط لكم conversation، جا كيشكي تا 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 تا. كنقول او مال هذا؟ حطيت 32 lead، 10 delivered، كلشي return، كلشي cancelled. ويلي، مشيت دخلت 10 شحال، دخلت هو ال compte ديالو، المهم بلا ما نبين السميه، 32 lead اللي حط effectivement، 76% confirmation، 43% ديليفري. اش كتسنى اكثر من هذا الشيء؟ الدراري راه خصكم تقراو شوية على ال domaine، راه خصكم تقراو شوية على ال domaine. راه واقيلا وليتو كتهضروا في شي حوايج illogiques. هضروا شوية في ال logique، راه خصكم تقراو شوية على ال domaine. راه 50% confirmation، 50% ديليفري، هادي راه راك واعر. باش نجيك من راك واعر في ليبيا، 50% confirmation، 50% ديليفري، راك مزيان. داكشي راه خرج اكثر، الله يسخر لك، راك واعر. جا قل حتى ال rates اللي عندك ال brother راه خياليين، راه مزيانين. اش كتشكيو اصاحبي؟ ما تكونش فيكم غير باغي تهضر باش تهضر. راه مزيان اخو، راه هذا هو ال domaine، هذا هو ال domaine. قراو على ال domaine عاد خدموا فيه. وهذا الشيء غنشرحو ان شاء الله دابا في هذا ال case study مزيان وغنوضحو مزيان. تحياتي لكم.